هما اخوتي ساليو الماكلة ونخرجهم برا، نولعكم معايا فيهم كاملين. هما كلشي خارج، الله يبارك ما شاء الله. السلام عليكم الاخوان، كيف دايرين؟ مزيان، نتمنى كاملين تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نولعكم معايا في الحميمات. هما عطيتهم الماكلة شوية الاخوان، غادي نخرجهم كاملين برا ان شاء الله يكون فيديو زوين نولعكم في الحميمات. متنساوش الخوت معكم متابعه، لايك للفيديو، خليهم معكم دابا، بقاو معايا ان شاء الله. هما يساليو الماكلة نخرجهم برا كاملين نولعكم معايا فيهم. متنساوش معكم متابعه، بقاو معايا في الفيديو، تولعوا معايا ان شاء الله في الحميمات. الله يبارك. هما الخوت العنبر، ها هو الطوسي، كلشي كياكل الله يبارك. داك الطوسي الكبير اللي خارج برا هو اللي خرجتو حقاش ما تيخليش الحميمات ياكلو. هما الخوت العنيبرات الله يبارك، راه عندهم البيض دابا ان شاء الله. الله يسخر فيهم، يسخر لكم الخوت حتى نتوما في الحميمات اللي عندكم. الله يبارك. هما يساليو الاخوان الماكلة ان شاء الله، نخرجهم كاملين برا نولعكم معايا في الحميمات برا. الله يبارك. اوصي الخوت باغا ما بغاش تبيض ليا، ها هي الله يبارك. خدينا من هذاك الوليد باقا ما عاودش باز. ها هو الذكر عاد دخل، ها هو الله يبارك، ها هو دابا يجي يبدا يجري عليهم عاوتاني، خليهم شي ياكلو. الله يسخر. هما الخوت خرجت الحميمات، ها هو الذكر ديال السيفيانوس، ها هو خارج برا، خرجت كاع الحميمات الخوت تولاو معايا فيهم. ها هما الخوت الطوسي، راه هو العنبر معايا الذكر الكحل، راه هو الله يبارك هايج الله يبارك. ها هو الذكر ديال السيفيانوس تيبان تيوا، ها هو الذكر ديال الطوسي انديان تا هو هايج النتوة ديالو الله يبارك ما شاء الله. ها هي النتوة ديال العنبر الله يبارك. ها هو الذكر ديال الطوسي انديان محيا حنايا الله يسخر ما شاء الله. راه مقصلو داك اللور ديالو باش يقدر يلقح النتوة، وإلا ناخدو منهم شي وليدات ان شاء الله. الله يسخر فيهم. ها هي هو الذكر ديال الطوسي انديان هايج على هاد النصاصية هادي الله يبارك، راه باغا تزاوج ما شاء الله الله يبارك. يلا الخوت هذا هو الفيديو ديالنا، متنساوش معكم متابعة، تهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد.